والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. السلام. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله سلام. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. الله أكبر. الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم يا سلام. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله الله. وكفى بالله شهيدا. يا سلام. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله الله. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم يا سلام. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. الله. سبحان الله. ما شاء الله. فصل لربك وانحر. يا سلام. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله الخالق العظيم. ما شاء الله سبحان الله.